Bien, دابا ندوزو للدوزيام بارتي اللي فيها لانتيغراسيون دي زيليمون سامبل. بيان، عارفين بان ليليمون سامبل كيتكتب على هذا الشكل لامدا سور اكس موان اكس زيرو لي تو على بويسونس كا او الفا اكس بليس بيتا سور ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي لي تو على بويسونس كا. بيان، يعني هادو هما الكتابات ديال ليليمون سامبل. كيكون هذا فاش كيكون هاد المعادله ما كتقبلش حل، يعني كيكون دلتا ديالها نيجاتيف، دونك كتبقى هي هادي. بيان، دابا غنشوفو اول ليمون سامبل اللي هو هذا l'intégration de l'élément simple lambda sur x moins x0 les tout à la puissance k. Bien, قال لك si k égale 1 alors bien k égale 1 donc هنا شكون اللي عندنا lambda sur x moins x0 à la puissance 1 ما غنكتبوهاش. bien donc هذه شنو هي الداله الاصليه هي الالين لو فالور ابسولي دو x moins x0 وهنا لامدا كنساو هاد كونستانت غنخرجوها من الانتيغرال. تري بيان، وغنديرو واحد الكونستانت ديال بريميتيف سي k supérieur ou égal à 2. هنا عندنا مشكل. alors lambda sur x moins x0 اللي جو على puissance k égal lambda fois x moins x0 على puissance moins k. متفقين في هادي؟ دونك البريميتيف ديال هادي هي لامدا فوا x moins x0 على puissance 1 moins k sur 1 moins k بليس واحد الكونستانت. علاش؟ حيت دينا x moins x0 اللي جو على puissance 1 moins k sur 1 moins k ودرنا لها البريم ديالها غادي تساوي لينا 1 moins k فوا اولا sur 1 moins k وغادي نشتقو هادي اللي لداخل هي x moins x0 دونك الاشتقاق ديال x هو 1 والاشتقاق ديال x0 هو 0 دونك هي 1 فوا 1 فوا هاد الداله وكنقصو منها 1 x moins x0 على بويسونس 1 موان ك موان 0 دونك موان ك. غنمشيو نيشان غادي نلقاوها هي هاديك. دونك هادي غتمشي مع هادي وهادي x موان x 0 على بويسونس موان ك غتولي المقلوب دونك هي 1 سور x موان x على بويسونس ك اللي هي هادي. هذا الميثود ديال ليليمون سامبل اللي على هاد الشكل لامدا سور x موان x 0 على بويسونس ك. مي l'intégration de l'élément simple ديال alpha x plus bêta sur x au carré plus bx plus c كيتكتب على هذا الشكل. عندنا هنا alpha x plus bêta x au carré plus bx plus c بيان كيساوي لامدا فوا دو ax plus b sur ax au carré plus bx plus c اللي تو على بويسونس ك بليس واحد دلتا fois i 1 sur 1 ax au carré plus bx plus c ايتو على بويسونس ك. اشنو درنا لهذا؟ هذا كتبنا على هذا الشكل بحيث فاش غادي نديرو لامدا فوا دو ا اكس بليس لامدا فوا بي بليس غاما خصنا نلقاوها هي الفا اكس بليس بيتا. ديك الساعه غادي نخرجوها ماشي مشكل. دونك حنا غنوليو نقلبو غير على غاما و ديتا. بيان، دونك غنكتبو على هذا الشكل. هاد الشكل علاش؟ حيت هادي غنجبدوها بوحدها وهادي غنجبدوها بوحدها. هادي ونجبدو هادي. دونك كالكيلو دو اكس بليس بي سور نديرو لانتيغرال هنا لانتيغرال ديال دو اكس بليس بي سور اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي لي تو على بويسونس ك. بيان، دونك الميثود ديالنا الا كان ك ايكال 1 دونك راه غتبان لينا نيشان هي اي بريم سور اي دونك غنديرو الالي دو اي. بيان، اما الا كان ك سوبر ايكال 1 غنديرو هاد الميثود هي اي بريم دو اكس سور اي دو اكس على بويسونس ك هو دي دو اكس égal à l'intégrale de i prime de x fois i de x à la puissance moins k. ما درت والو غير هاد البويسونس رجعنا سالب دونك غادي نقلبو غنرجعوه للفوق للبسط. كيساوي لانتيغ اولا كيساوي نيشان هي الداله الاصليه ديال هادي هي i de x بحال هادي i de x à la puissance 1 moins k sur 1 moins k بليس واحد الكونطونج بصفه عامه واحد f de x à la puissance واحد مثلا n هذه بريم هي شناهي هي n فوا f بريم دو x فوا f دو x على بويسونس n موان 1 عقلوا عليها. بيان،
اما بالنسبه للكالكيلو 1 سو ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي لي تو لا بويسونس كا نحسبوا هاد الانتيغرال سي كا ايكال 1 الوغ 1 سو ا اكس او كاري بليس بي اكس بليس سي غنكتبوا على هاد الشكل 1 سو 1 بليس يو كاري ايكال لارك طونجونت دو اي بليس سي. كيف ما درنا في ليكزومبل اللي قبل لا عقلتو ليه. دونك راه نفس درنا هاد العباره هذاك حولناه على هاد الشكل بيان. مي الا كان كا سوبريور ايكال 2 الوغ غتولي عندنا 1 سو ا اكس كا بليس بي اكس بليس سي لي تو لا بويسونس كا ايكال 1 سو 1 بليس يو كاري لي تو لا بويسونس كا. في هاد الحاله غنديرو لانتيغراسيون بار بارتي بيان. باش نفهمو اكثر غادي نمسح السبوره هنا ونعطي واحد ليكزومبل باش يعني تستوعبوا شويه شنو كنقول. خصنا هاد الاخر ماشي الاخر راك واضح هذاك غير ميثود مي هاد الميثود خصنا نوضحو بشي اكزومبل. بيان دابا الاكزومبل هو كتبتو ياك قالك كالكولي اي دي ايكالا لانتيغرال دو 1 سو يو كاري بليس 1 لي تو على بويسونس دو دوي. درت اقل بويسونس يعني في هاد الحاله اللي هو د هو اللي درتو دونك باش يكون ليكزومبل سهل وما يديش بزاف ديال الوقت. بيان مي ما كملتش لكم هنا فاش قلت لكم لانتيغراسيون بار بارتي ولكن غنديرو بحال دابا هادي غادي نسميها ايكا غنديرو لانتيغراسيون بار بارتي ديال ايكا موان زان ماشي ايكا موان زان. في هاد الحاله عندنا اي 2 ايكالا هادشي دونك اي 1 ايكالا l'intégral de 1 sur u carré plus 1 متفق. جديد غنبوزو غنديرو l'intégration دو بارتي بوزون اف دو اكس جي بريم دو اكس دائما اف دو اكس خرجوها هي الداله اللي صعيبه. الداله اللي صعيبه هي 1 sur u carré plus 1 و جي بريم دو اكس ايتيغال. هي في الحقيقه هذه يمكن لي نجبدو الداله الاصليه ديال راك طونجونت مي حنا بغينا نجبدو شي حاجه متعلقه بهذه دونك غادي نديرو نفترضوا بان دو اكس ايكالا هذه اللي الوسط و جي بريم دو اكس ايكالا 1 دونك ا بريم دو اكس بطبيعه الحال خصو يكون اكس اف او جي خصو يكون فيريبل كونتيني بيان ايكالا اي بريم ديال هادي هي موان دو زي هنا اي نديرو نفس الفاريابل بارد عليكم نفس الفاريابل هنا اي هنا اي بيان جي دو اي هنا موان دو اي سور يو كاري بليس 1 لي تو او كاري ايكالا يو بيان. دونك اجيو نديرو عندنا اي 1 اللي هو هاد لانتيغرال 1 سور يو كاري بليس 1 دو اي كيساوي اصليه مع الاصليه كروشي دونك هي اي سور اي يو كاري بليس 1 متفق موان ومع هاد الموا غتولي بليس حيت غنديرو هادي في هادي دونك هنا موا غتولي بليس l'intégral هادي دو اي فوا اي هي دو اي او كاري سور اي او كاري بليس 1 لي تو او كاري. بيان هنا الا بان ليكم غتشوف هنا غادي توحل غتقول شنو غنقدر ندير من بعد شنو عاد فين كاين عندك المشكل في هادي خصك تحاول تجبد منها هادي. دونك شنو هو المعمول ساهل فكر غير شويه غتلقى ولكن الا فكرتي بزاف تقدر تمشي بعيد و ما تلقاش داكشي اللي كتقلب عليه. يو كاري بليس 1 بليس هاد دو نخرجوها من لانتيغرال كونستونت. هادي يو كاري شنو غندير لها لحقتو مع هنايا دونك بغينا نختازلو مع هادي دونك غنديرو بليس 1 متفق ولكن زدنا واحد نقص واحد عافاك يو كاري بليس 1 لي تو كاري دو دونك غنديرها لكم من هنا. دونك
هادي ديدوي موان دو، حيت كانت هنا موان تان دونك دو ان سور يو كاري بليز ان. ما درت والو، غير فرقت البسط باش تختز لي هادي مع هادي، والموان زا غندير الجهه الاخرى وغتكون هنا الموان، والدو غادي تنشر عليهم بجوج. ما درت والو ديدوي. تخي معرفتش واش كيبان ليكم مزيان. دونك كيبان كلشي تخي بيان. دونك هادي غتختزل مع هادي، دونك هنا غادي تمشي الاس وغيبقى هنا غير واحد. متفق؟ ها هو بيان. هادي هي اذا، هادي هي اذا ياك بلا دو بطبيعة الحال. وهادي هي اي ان اللي افترضنا، وهادي هي اي ان. دونك اي ان هادي اي ان وهادي اي دو، دونك اي ان كتساوي هذا اللي هو اي سور يو كاري بليز ان بليس دو اي ان موان دو اي دو. دونك اي دو غنجيبوها لهنا وهادي غنجيبوها لهنا، غتولي عندنا هي اي سور يو كاري بليس ان بليس اي ان دو اي ان موان اي ان هي اي ان. دونك هادي بريميتيف ديالها دونك هي نفسها هي اي سور يو كاري بليس ان، مي بريميتيف ديال هادي اللي هي لارك طونجونت بليس لارك طونجونت دو اي، وزيد لي واحد الكونستونت لي ابارتيان ا ار. بيان هكا غنكونو كملنا ليكزامبل. كنتمنى يكون واضح. كيف ما قلت لكم دائما غديروا لانتيغراسيون بار بارتي ديال اي كا موان زان. عندك هنا اي دو غدير اي ان. بيان هنا عندك مثلا 3 غدير حتى ديال اي دو. بحال دابا مثلا قال لك حتى ديال اي 3، غتجي حتى غدير هنا اي دو وغتحسب سكيقولوا لانتيغرال بار بارتي ديال اي دو، وغادي تلقاها بدلالة اي 3 وغتستنتج اي 3 بدلالة اي دو. هذا هو الميثود ديال بالنسبة الفراكسيون راسيونيل اولا ليليمون سامبل اللي على هذاك الشكل. كنتمنى يكون واضح.